7 أسرار بدونها لن تحترف الرسم. الحمد لله، والصلاة والسلام على خير خلق الله المبعوث رحمة للعالمين. أسرار مهمة في الرسم بدونها لن تحترف الرسم. سريعا، إدراكك لهذه الأسرار والإشارة إلى هذه الأسرار يلفت انتباهك واهتمامك، مما يجعلك تصل للاحترافية من طريق سهل ومن طريق قريب. أسرار الرسم معانا 7 أسرار نتحدث عنها ونشير إليها من خلال رسم هذا المنظر الذي بين أيدينا. منظر ساحلي، بحر وشاطئ وأشجار وجبال بعيدة، منظر من المناظر الجميلة. دايما المناظر الساحلية، المناظر اللي فيها المياه، هي من المناظر الجميلة. خلونا في أسرارنا النهاردة، وفي درس النهاردة قلنا 7 أسرار. السر الأول زي ما احنا شايفين، أنا دربت اللون الكشميري. الألوان لا توضع بشكل صريح، ممكن الإنسان يشوف الصورة اللي ممكن الرسام يشوف الصورة اللي احنا بنرسم منها دي. شوف البرتقالي اللي تحت في الأفق من تحت في السماء، ممكن يعمل لون برتقالي ويعطي اللون البرتقالي، وأيضا في اللون السماوي ممكن يعمل لون أزرق وأبيض أو لون شاذ ويدي لون السماء. وبذلك مش هيكون أبدا شغلك جميل، ومش هيكون بشكل لائق. يبقى أول سر معانا إن أنت وأنت بتحط ألوانك لازم تكون ألوان مدربة مش صريحة. البرتقالي يدوبك واخد شعرة برتقالي خفيفة جدا، واللون أصلا يعتبر بني اللي احنا حطيناه، ولكن واخد وعاطي ناحية البرتقالي. ده سرنا الأول، وكذلك في كل الألوان، في الأخضرات، في اللون المية نفسه واحنا بنعمله، والظلال وجسور الظلال، لازم يكون اللون بشكل غير صريح. شوف لون الجبل، حطينا السماء وهو لون صريح، لا شكله مش كويس، لازم نطفيه ويدوبك يكون واخد ليام الزرقة بشكل خفيف كده. ألواناتنا كلها تعتبر في الرصاصيات. شفت الرصاصيات اللي هو اللون له الغامق وله الفاتح، اللي هو الألوان اللي مش صريحة. في البرتقاليات، في لون السماء، في لون الشجر، في كل ألواننا ما ينفعش نحط اللون صريح. الموف صريح أو اللبني صريح أو الأخضر صريح أو البرتقالي صريح. لازم تكون ألوان مدربة وينطفي اللون يكون واخد ليم اللون اللي احنا بنرسمه. ده سر مهم جدا من أسرار الجمال. للجمال أسرار، وده سر حقيقي مهم جدا لازم تراعيه وانت بترسم. يبقى ما تحطش أخضر صريح، ما تحطش أزرق صريح. الألوان الصريحة ابتعد عنها تماما، لأنها هتفسد عليك المنظر اللي انت بترسمه. السر اللي بعد كده تابعوا معايا في الوقت المناسب. هقوله لكم حتى يستوعب الأمر وتستوعب الفكرة. طبعا لازم كلام كررناه قبل كده كتير. لازم وانت بترسم بتدي ألوان مبدئية، بتبتعد عن الملامح. الملامح بتكون الآخر. شوف، وانا بدي الخضرة على الجبل برضو نفس الكلام، الألوان مش صريحة. الألوان الأخضر، لو نظرت للباليتة اللي أنا شغال منها هتلاقي اللون بيكون مش صريح، مش أخضر صريح زي ما احنا شايفين اهو. حتى الإضاءة مش بتكون صريحة، كلها ألوان مطربة، ألوان زي ما قلنا في الرصاصيات، الألوان اللي هو البين البنين، مش ألوان صريحة. الرسم وجمال الرسم بتاعتك
لازم تكون ألوانك كلها إيه؟ مش صريحة كما قلنا. بندي الخضرة اللي على الجبل بألواننا الغير صريحة، واللي هو السر بتاعنا المهم الأول. طيب السر التاني، خد السر التاني. السر التاني لازم في ألوانك يكون فيها حاجة اسمها أعلى ضوء وحاجة اسمها أعلى ظل. يعني أنت بتحط بطبيعة الحال أضواء وظلال فاتح وغامق، ولكن لازم يكون معاك في شغلك أجزاء تاخد أعلى ضوء على الإطلاق، وأجزاء تاخد أعلى ظل على الإطلاق. والكلام ده هنبينه بلمسات معينة. خليك معايا في الكلمتين دول. لازم يكون معاك أعلى ظل وأعلى ظل وأعلى ضوء. ده بيحدث معاك تباين، وبيكون سر خطير من أسرار الجمال. الكلام اللي احنا بنقوله مش كلام حشو وخلاص، ده كلام معلومات مهمة، وهي بالفعل أسرار من أسرار الجمال. ركز معايا، ولازم يكون في ثقة بينك وبيني ك يعني كواحد عايز تحترف. الكلام طبعا للمبتدئين احترامي وكل الاحترام للرسامين الكبار، وهم مدركين الكلام اللي انا بقوله ده كويس. فالكلام للناس اللي هي عايزة تحترف، والناس اللي بتنبهر بالشكل، عايزين يعرفوا أسرار الجمال. لاحظ معايا الآن أنا بضرب ضربات اللي هي أعلى ضوء. لازم يكون في حاجة أعلى ضوء في الآخر كده، وبنختار مكان معين اللي هو المكان القريب من الضوء المواجه للضوء، وبنحط فيه أعلى ضوء بتاعنا. تعالوا احنا خلصنا الجبال البعيدة دي بملامحها الضعيفة، سواء حطينا أعلى ضوء أو أعلى ظل مناسب للبعيد. يعني أعلى ضوء مش المضيء جدا، ولكن هو مناسب للمكان البعيد ده. وكذلك أعلى ظل ما حطناش اللون الأسمر، ولكن كلها ألوان ضبابية وألوان ضعيفة مناسبة للبعد اللي احنا حطيناه. شوف معايا وأنا بجسم الصخور اللي معايا دي عشان يعني أشير لك وألفت انتباهك من الكلمتين اللي احنا قلناهم. احنا قلنا لحد دلوقتي سرين، فاضل 5 أسرار، وكلهم أهم من بعض في الحقيقة. كل الأسرار دي أهم من بعضها، وبها وبالانتباه لهذه الأسرار أكيد هتصل الاحترافية بسرعة، وإنك تطلع منظر ملفت وجذاب ومبهر للناظر من أول وهلة. تلاحظ إن أنا عملت الصخور أهو، وعملت أماكن مظللة وأماكن فاتحة. الفاتح في وش الضوء، والمظلل في الأماكن البعيدة عن الضوء. ولكن بفكرك الفاتح ده لسه هياخد أعلى ضوء، والغامق ده لسه هياخد أعلى ظل اللي هو السر التاني. ولكن هنسيب أعلى ضوء وأعلى ظل لما الألوان تشد شوية عشان يقبل معانا الإضاءة والظل. وعلى ما الألوان تشد نشتغل في المية. تلاحظ في المية إن أنا يعني بدأت بالألوان بالأماكن المظللة، لأن المية فيها أضواء وظلال. مسطح المية فيها أضواء وظلال أيضا. الظلال دايما بتكون في الأماكن اللي تحت الأشياء القريبة من الشاطئ، القريبة من الصخور. بتكون الصخور عاملة ظل على المية، بدأنا بيها زي ما شفنا. ونبدأ في الأماكن الفاتحة المضيئة، بدأنا نحط اللون الأفتح أهو، وبندمجهم في بعض هكذا. ومن الأسرار أيضا إنك تدمج الألوان وهي إيه طرية مع بعضها. يعني الألوان بتدمجها وهي طرية مع بعضها أول بأول، وخاصة وأنت بترسم بألوان أكريليك زي الألوان اللي إحنا شغالين بها النهاردة. شغالين طبعا بألوان الأكريليك. المنظر اللي فات كان بألوان الزيت، المنظر الجليدي
بألوان الزيت. أما الآن نحن نرسم اليوم بألوان الأكريليك. شفت الألوان اللي أنا بحطها كلها، حتى الخضار اللي حطيته، حتى لون الرملة اللي هي الرملة المبللة بلون غامق شوية، كلها ألوان لو تلاحظ ليست صريحة، ولكن يعني احنا واخدين شوية ليم لون الرملة، ولكن لون متعكر زي ما احنا شايفين. وحتى الخضار اللي احنا حطيناه مش أخضر أخضر، لون معكر زي ما احنا شايفين. الإضاءة، شفت المكان المضيء مضيء جدا، حطينا أعلى إضاءة فين؟ في المية، في المكان المضيء. وطبعا أعلى ظل تحت الصخور زي ما قلنا، لازم يكون في أعلى ضوء وأعلى ظل، والتدريج اللوني اللي احنا شايفينه ده، وهنشوفه أكتر واحنا بنعمل الصخور. ولكن بعد ما ندي الرملة الفاتحة، طبعا الجزء اللي احنا اديناه بالبني الفاتح ده، اللي هو أغمق نسبيا من الأصفر اللي احنا بنحطه، ده المنطقة المبللة من المية. لما الموجة بتطلع بتبل الرملة، فادت لها اللون الغامق اللي احنا شايفينه ده. ودي الرملة الفاتحة المضيئة الجميلة. خد بالك، احنا خلينا اللون أغمق شوية، وبندي ظل ورا الحجارة هناك بلون أغمق شوية، لون مناسب. لسه ما ادناش أعلى ضوء في الصخور ولا أعلى ظل، احنا بندي تدريج لوني، وبنخلي الألوان مش صريحة زي ما انت شايف، ألوان متداخلة، مفيش ألوان صريحة، كلها يعني عكرناها ليام الترابي. بدأنا ندي أعلى الأضواء زي ما انت شايف، أعلى الأضواء. واحنا بندي أعلى الأضواء، هقول لكم على السر الثالث والمهم جدا، ان انت وانت بتدي الأضواء والظلال لازم تدي بفرشتين. بتحط الضوء بفرشة، وبفرشة تانية، يا إما تنشف الفرشة تماما وتبدأ توزع الضوء اللي انت حطيته. تحط جسور للضوء، والجسور بتتحط في أعلى الأماكن المضيئة بالنسبة للضوء، وجسور الظل بتتحط في أعمق الأماكن المظلمة. بتحطها في فرشة، وفي فرشة تانية بتوزع ألسنة الإضاءة كما سنوزع ألسنة الظل. أنا بحط أعلى ضوء أهو زي ما أنت شايف، الفرشة اتعكرت، هبدأ أعكر الظل شوية وأعمل إضاءة وظلال في الظل نفسه. طيب، هنعمل مكان الخضرة، نعمل ظل الخضرة، المكان الأخضر، بنعطي اللون الغامق المظلل كي نعطي بعد ذلك الإضاءة بلون أخضر فاتح شوية. خلي بالك الصخور دي لسه هتاخد أعلى ظل، وهنشوف هندي أعلى ظل فين، لأن ده طبعا السر التاني زي ما قلنا. أما السر التالت، لازم وانت بتدي الأضواء والظلال هتدي جسور الضوء أو جسور الظل بفرشة، وبفرشة تانية توزع من الضوء ده وانت رايح ليم الظل، ومن الظل وانت رايح ليم الضوء. وهوريكم الكلام ده عملي أثناء الشغل، تابعوا معايا، محدش يروح بعيد، محدش يسرع، لأن الكلام مترتب على بعضه إذا كنت تريد الاحتراف فعلا. أما الذي يشاهد متعة مشاهدة ده سكة تانية. أنا بكلم الرسام المهتم بأسرار الجمال، وإزاي رسمتك بتطلع جميلة، وإيه اللي خلاك تنبهر بالرسومات أو اللوحات للرسامين المحترفين. إحنا بنتكلم عن أسرار الجمال. شفت أعلى ظل؟ أنا بدي الآن أعلى ظل، إلا ساعات الظلية شوف بين الصخور في الأماكن العميقة اديت أعلى ظل. المنطقة دي تقريبا انتهينا منها، خدت أعلى ظل. شفت التباين، كمية التباين اللي حصلت
بلف على كل الأماكن العميقة وبديلها أعلى ظل. زي ما اديت أعلى ضوء بدي أعلى ظل. هبدأ أدي أوراق الأشجار المتباينة دي اللي هي طلعت لوحدها، بديها بدقة شوية لأن أطراف ظاهرة. كنا تحت كده في الكتل الخضرية بندي لون وخلاص بدون يعني دقة، أما في الأطراف كما تعودنا دائما بتشتغل بدقة شوية لأن خلاص أنت بتدي ملامح. أدا شجرة وادي شجرة، وكذلك الأشجار التانية طبعا ادينا السقام بتاعتها بسرعة، وأدينا بندي الأوراق بهذه الضربات يمين وشمال. تابع ولاحظ وشوف اتجاهات الفرشة. خدنا كام سر لحد دلوقت؟ تمام، 3 أسرار. الألوان تكون مش صريحة. رقم 2 لازم يكون في أعلى ضوء وأعلى ظل. رقم 3 وانت بتدي الأضواء والظلال اللي هي الأقوى على الإطلاق، وخاصة في الجسور اللي فيها تحديد، بتدي بفرشة وتوزع بفرشة، وده هنشوفه دلوقت واحنا شغالين. هوريكم السر ده عن قرب واحنا بندي جسور الظل بين الأمواج وبعضها. نحن الآن نضع الأضواء الأعلى على الإطلاق. هنعلي الضوء خالص أهو، ونبدأ ندي بعض الأماكن اللي هي المضيئة زي ما احنا شايفين. حتى في الأشجار أغصان الأشجار أهو بدأنا نعطي أعلى ضوء. درس النهاردة درس فعلا غني وفي معلومات كتيرة، ولذلك ما بنفصلش الكلام، لأن حريص إن أنا أقول لكم على الأسرار دي. بنحط أعلى الأضواء في الأشجار. خلصنا الأشجار، الآن أنا بضع جسر الظل بفرشة، وبفرشة تانية دي فرشة تانية. أنا بدلت الفرش عشان اللي مش واخد باله ياخد باله. أنا حطيت بفرشة وبوزع الظل بفرشة تانية. هنا زاد الظل شوية مش مشكلة، بهديه شوية بهذا الوضع. وكل ما رحنا بعيد كل ما الألوان بهتت وقلت، وكل ما جينا في القرب كل ما الألوان كانت أقوى زي ما احنا شايفين. وده برضو من أسرار الجمال، تدريج اللوني في البعد والقرب. بدي بفرشة أدا نفس الفرشة اللي كان فيها اللون اهو جسر ظل، واركنها على جنب، واجيب الفرشة التانية. طبعا بدي كذا جسر وبفرشة تانية في ايدي اهو بدلتها. دي الفرشة النظيفة بوزع بيها الظل بتاعي. ونفس العمل ده هنعمله واحنا بندي جسر الضوء. يعني احنا ادينا جسر الظل في اعمق مكان في الموجة، في الحد الفاصل، ولذلك بقول جسر يعني الحد الفاصل بين الموجة والتانية، بين الأشياء وبعضها. ما جسور الظل بتوضع بين الأشياء وبعضها، شيء على شيء لازم يكون في جسر ظل. وجسر الظل ده بدايته بتكون أعمق مكان، بيكون هو الأغمج على الإطلاق، لون داكن ومناسب للون العنصر اللي احنا بنرسمه. وكذلك الضوء بيكون أقوى مكان فيه ضوء اللي هو المرتفع جدا، اللي هو يعني أول مكان تلقى الضوء هو ده اللي بياخد الضوء، ونبدأ نوزع منه بفرشة تانية زي ما عملنا في الظل بنعمل في الضوء. الآن أنا بدي مجموعة ظلال للأشجار اللي فوق دي والصخور بضربات متباينة كده، هكذا تبدو في الحقيقة في الواقع، فبتبان لقلقة المية واهتزازات المية بهذا الشكل. وبعض الجسور البعيدة هكذا بفرشة برضو، وبفرشة تانية هنوزع. دي فرشة تانية، أنا ببدل الفرشة التانية اللي فيها الظل في إيدي الشمال، وبالفرشة النظيفة وبوزع الظل اللي أنا حطيته. لسه ما حطيتش إضاءة،
بدأنا نضع الإضاءة بفرشة أيضا أهو، نضع الإضاءة وبفرشة أخرى نوزع الإضاءة دي، ولكن اليم هناك زي ما وزعنا الظل واحنا جايين اليم هنا. بفرد أماكن الإضاءة سريعا بالفرشة وهي لسه طرية قبل ما تشد الألوان، بجيلها على طول بالفرشة التانية. أنا بدلت الفرشة أهو علشان اللي مش واخد باله، دي فرشة نظيفة بدأت أوزع بيها الإضاءة واحنا رايحين اليم هناك، فتدينا التباين اللي احنا شايفينه ده وشيء على شيء وراجة فوق راجة من رقائق المياه اللي أحدثتها الأمواج. وطبعا في البعيد بنهدي اللون شوية سواء ظل أو ضوء، زي ما انت شايف بالفرشة النظيفة بندمج الألوان. مهم جدا السر ده يا جماعة، اللي هو وضع الضوء بفرشة، وضع جسور الضوء بفرشة، وتوزيع الأضواء من المنبع اللي هو جسر الضوء اللي احنا حاطين عليه الإضاءة بفرشة تانية. سر خطير لازم تاخد بالك منه. لن تحترف الرسم ولن تضع الظلال بشكل دقيق ولا الأضواء بشكل دقيق إلا من خلال هذا السر المهم جدا. وتلاحظ إن الموجة وضعنا فيها أماكن مضيئة عن أماكن، اللي هو أعلى ضوء وأعلى ظل، لازم كده. وأماكن مظلمة طبعا ظل مناسب، مش بالضرورة ظل يعني أسمر، يعني اللون الأسمر، لا، الظل أعلى ظل أي مناسب. بدأنا نضع أعلى الأضواء هكذا، حتى في الأمواج القريبة دي هنضع أعلى الأضواء في بعض الأماكن اللي هي كان عليها بؤرة الضوء واتسلط عليها الضوء من المنبع اللي هو الشمس. طبعا مصادر الضوء شباك مفتوح، لمبة جيدة، الشمس، دي كلها مصادر ضوء. وطبعا الضوء بينصب في أداء أماكن مضيئة على الإطلاق أهو، حطينا أعلى ضوء. ولو تلاحظ في مساحة المية عامة فيها أماكن مضيئة وأماكن مظللة، وأماكن مضيئة جدا جدا متشبعة بالضوء، وأماكن مظللة جدا جدا مشبعة بالظل. ده بالنسبة لمساحة المية عامة. وكذلك مساحة الأمواج اللي هي بتشكل البحر ككل، فالموجة عنصر من عناصر البحر عامة. الأضواء الزيادة بنحطها لأعلى ضوء. حتى الرملة اللي موجودة دي طبعا في ميل في الرملة مواجه لمصدر الضوء، الجزئية دي خدت أعلى ضوء برضه أهو. وهكذا بتطبق الأسرار السبعة اللي معانا. وطبعا ضيف إلى ذلك دايرة الألوان، مهم جدا نتعرف على دايرة الألوان. احنا نزلنا فيديو لدايرة الألوان، وإن شاء الله في الفيديوهات القادمة ناخد دايرة الألوان دي بالتفصيل، وأسر الألوان، الرصاصيات والبنيات والأخضرات هناخدهم بالتفصيل برضو في فيديوهات قادمة إن شاء الله. سر كبير خالص من أسرار الجمال، لازم تكون عندك فاهم دايرة الألوان، تطلع الألوان إزاي. وأيضا اللي بعد كده إن يكون معاك أدواتك كاملة، ده بيساعدك على جودة شغلك، وإن الشغل يطلع جميل. من أسرار الجمال إنك تكون العناصر معاك متوفرة، حتى حتة القماشة اللي بتنشف فيها الفرشة تكون موجودة معاك، فرش كبيرة وصغيرة علشان تستعمل كل فرشة في العنصر اللي يناسبها. ده بيخليك تتقن أكتر. وضيف إلى هذه الأسرار معرفة الأربع مفاهيم: الخطوط وأنواعها، والنسبة والتناسب، والنظرات وأنواعها، والضوء والظل. ودي دروس موجودة بالفعل اللي حابب يرجع لها ونتعرض لها برضو في الأيام القادمة، وبإذن الله تبارك وتعالى نخصص حلقات لكل مفهوم من دولت نلقي عليه الضوء لوحده من هذه المفاهيم وغيرها من المفاهيم، مفاهيم الرسم. وانتهت رحلتنا بفضل الله تبارك وتعالى. يا رب نكون استمتعنا واستفدنا. وفي الختام بفكركم بالإعجاب بالفيديو دعما لنا كي ينتشر الخير على أيديكم ويستمر.
وكل الشكر والتقدير والمحبة والدعوات الطيبة للمتفاعلين والداعمين لنا، وعلى أمل اللقاء بكم منظر جديد وأجواء جديدة ومعلومات جديدة. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.